نغاوي، نغاوي، نغاوي. ابوي. باب عندك. جيت مين؟ ها غيوي. سلام على عمي. ابوك هنا؟ ايه، تفضل، حياك مساك. صدق شو دبكت انا البرد؟ دم يا عمي. يا الله، الله يساعدك عم ابو غيوي. شلونك عمي يا ابو غيوي؟ لا برياض، ما سمعت تتنازل عن النظاره؟ لا عادي عادي، شلونك امورك؟ نحمد الله ونشكره. اخبار الامور؟ برحمه الله. ما اكل عسلون لا تمرون. احنا العالم تسال علينا، مو احنا نسال عن العالم. والله ونعم. الله يحفظك. انا جاي اشكي لك من شغله واحده. ايه، امرني. هذا نغيوي ابنك هذا تو فتح لي الباب وراح اختفى مدري وين. شو بيه؟ هو شافني وانهزم. شو مسوي؟ اليوم رحنا صلينا بالجامع وهذا وكملنا، وبثاني ركعه ايه. وارفع لك راسي لي فوق واشوف لك واحد ياخذ نعالاتي وينهزم. قصدك نغاوي؟ ايه، هاي تربيه هاي بالله بشرفك؟ ما تستحون؟ مو عيب؟ مو فشده؟ العالم تعرفكم عقالك وهيبتك وبين العربان. اجاني قال ابويا جبت لك نعال وجاب له. ايه. يعني طلع بايق. اي، ما قلت له منين اشتريتهن، منين جبتهن؟ ما سالتي؟ قال ابويا، قال لي كمل صلاه اول واحد يعطي النعال. هسه ذب الموبايل، خلينا نتفاهم وياك عمي. ايه. سبنك ما يستحي، انت ما تستحي؟ يعني شلون بالله؟ من ما يستاهل؟ شو ما تعرف تسولف؟ عم اذا جاي اشكي لك انت حاط الموبايل تبلبص بيه. ها؟ شيخ، انا ما اضيفك شيخ. لا شيخ.